يلا يلا، حضر روحك باش نهزك الى 15 دولة اوروبيه. كيفاش؟ هاي معايا نفسر لك كيفاش. Hi hi guys. Hi. رجعنا لكم في فيديو جديد مع توينزي. فيديو اليوم باش يكون على كيفاش سافرنا ل 15 دولة أوروبية. على باش نجاوبكم على الاسئلة اللي سالتوهم لنا الكل. يلا. نبداو نبدأ. بالسؤال رقم 1. يلا، أول سؤال ألفا، كيفاش خدينا الفيزا؟ كيفاش خدينا الفيزا؟ بالنسبة للسؤال هذا ما عندوش اجابه محددة على خاطر انواع الفيزا متعدده: فيزا سياحيه، فيزا زيارة عائليه، فيزا اعمال، يعني تنجم تكون مختلفة نوع الفيزا. ما نجمش نجاوبكم على فيزا محدده. وحتى لو كان زوز من الناس يقدموا على نفس نوع الفيزا، مش لازم راهو زوز يتقبلوا، على خاطر نجم يكون كل واحد وال conditions بتاعه، وكل واحد وشنو الظروف نتاعو وشنو اللي ينجم. وكل واحد والدولة اللي مقدم عليها، يعني مش نفس الاوراق نتاع دولة فرنسا نفسها نتاع دولة المانيا نفسها نتاع دولة البرتغال. صحيح العادة لو تطلب فيزا touristique، فيزا سياحيه، تاخذ فيزا شنغن، يعني تنجم تدور بها presque تقريبا كل دول اوروبا، لكن ما عندهمش نفس الشروط وما عندهمش نفس الاوراق. donc الخلاصة، لو كان تحب تسافر وتلوج على الفيزا، تمشي للسفارة نتاع الدولة اللي تحب تسافر لها وتدخل تقرا شنو الأوراق اللازمة، إذا كان فيزا سياحية، إذا كان باش تزور حد من العائلة، إذا كان باش تمشي تخدم. donc تختلف من شخص لشخص ومن ظروف لظروف ومن دولة لدولة. ومعلومه اخرى، تنجموا تعملوا طلع على je pense الجروبات الموجودين في فيسبوك، نجموا يعاونوكم برشا. شنو الأوراق، فما شكون تلقاها Voilà. يعني مر بنفس الظروف. وفما ورقة ساعات ما تتحطش في الوحده، ولكن de préférence انك تجيبها وحدك، يعني احسن. وقد ما يكون عندك شكون مثلا يعيش في الدولة هذه كي ينجم يعاونك، شكون من العائلة المصغرة ينجم يتكفل المصاريف وين انت باش تقعد، قداش باش تقعد، فهذه يتعاون برشا، يعني يخرج ورقة اللي هو قادر انه يتكفل بمصاريفك في الدولة هذيك. والسؤال الثاني ألفا، في المطار هل يطلبوا منا ال billet de retour؟ نعم، في المطار يطلبوك في ticket نتاع الرجوع إلى أرض الوطن، يعني مهما باش تمشي بين ال ticket نتاع ال aller وال ticket نتاع ال retour ماكش مطالب توري حتى شيء، مطالب توري ticket ال aller و ticket الرجوع الى تونس. لازم توريهم اللي انت باش ترجع لتونس واللي انت قصيت already ال ticket. OK، وكيفاش خلصنا ال Airbnb من تونس؟ باش تخلص ال Airbnb من تونس فما برشا طرق. فما طريقه انه يكون عندك شكون في الخارج يخلص لك كل شيء en euros بال carte، كل شيء مريقل وباسمك انت، معناها هو اللي يخلص اما يحط اسمك انت ومعطياتك انت بتاع ال passeport. فما طريقه اخرى، تمشي سواء للبوسطه والا للبنكه بتاعك وتطلع من عندهم carte internationale، تصب فيها montant معين، مبلغ معين، ومن غادي تنجم تخلص حاجات internationales، لكن المبلغ يكون محدد. تنجموا تمشيوا للبوسطه والا البنكه تسالوا على اكثر تفاصيل. Voilà، ومن رايي يعني لو كان عندك انسان برا، حاول اعتمد الطريقة الاولى، خاطر الطريقة الثانية شوية باش limitée، يعني مش تخليك على راحتك. محددة، صحيح. السؤال الثالث، كيفاش تنقلنا من دولة الى اخرى؟ نقلنا بال bus، بال train وبال plane. ما كوش باش تستحقوا برشا حاجات، باش تستحقوا juste ال passeport ويبدا فيه الفيزا نتاعكم. وبالنسبة للطياره باش يكون عندكم يعني قاسين already ticket online، باش تطبعوا ال QR code وتدخلوا ولاباس عليكم. والسؤال الرابع، قداش تكلفت لنا ال Europe trip؟ Ça dépend، هذا سؤال ما نجموش نجاوب عليه بالحق، على خاطر كل حد وشنو يحب يعمل. فما اللي يحب ياكل في restaurant ات غاليه، فما اللي يحب ياكل low budget، معناها بفلوس ياسر رخيصه، يعني تاكل fast food، تاكل من الشارع. فما اللي يحب يشري، يعمل shopping، يشري ماركات عالميه. فما اللي يحب ما يحب يشري شيء ولا يحب يشري juste souvenir. Donc هذا ما نجموش نجاوبوا عليه، هذايا يعتمد على عدد الدول اللي باش تزورها ويعتمد على ال quality life اللي باش تعيشها، donc يختلف من شخص الى اخر. على خاطر شي متابعين عزاز علينا شويه، نجم نعطيوهم minimum قداش؟ Minimum انت والدول. لو كان باش نمشيو لنفس الدول اللي مشينا لهم احنا، نتصور minimum باش يكون لشخص واحد تنجم يعني 6000 اورو، 5000 اورو شخص واحد، لو كان باش تقعد شخص واحد à l'aise. يعني لمدة شهر كامل او اكثر، 5000 اورو يعني يمكن. Minimum هذا لو كان باش تقشف على الاخر يعني. خلينا نعطيكم à peu près باش ما تقعدوش ضايعين ياسر معناها. 5000 أكثر. اورو يعني، حولهم بالتونسي وشوفوا. Ça dépend من الوقت، يعني مش كالصيف كالشتاء، مش كي 2021، 2022، 2023، 2024. Voilà، كان تمشي في الشتاء نتصور تكون لك ارخص، يعني لوجوا معناها كيما نقول فما برشا قد ما فرص. تقص قبل قد ما تكون ارخص. ولا وين ما تسكن، فما السكنة تختلف على الاخر، تنجم تكون في نفس الحومه ولكن مش نفس ال Activités زاد اللي تعملوهم، اذا كان باش تعملوا ski مثلا، جربت اني ski عملته في الشتاء وكانت تجربه ياسر محلاها، لكن كانت غاليه. وقت خلصت 200 اورو على ساعتين ظهر لي ولا ساعة ونص، باللبسه، بال réservation تاع l'espace، كل شيء. السؤال الخامس والاعز الى قلبي، شنو عملنا في الماكله؟ بالنسبة للماكله، الحقيقة احنا خيرنا، personnellement خيرنا اللي احنا ما نستهلكوش لحوم، خاطر ما هيش 100% حلال، يعني ماناش متاكدين اللي هي بطريقة حلال. ولا حتى لو كان هي حلال لحم، يعني اللحم خروف. اللحم علوش، اللحم دجاج، صحيح هو حلال، لكن ماناش متاكدين اللي هو طريقة حلال. هذاك علاش خيرنا انه ناخذوا soit les pizzas، soit حاجات هكا خضروات يعني. من ال magasin، yaourt، biscuits. اي، اذا كانت تلزينا ناخذوا من عند محلات سورية والا محلات تونسية زاده في فرنسا. By the way، باش نقول لكم على حاجة لاحظتها، يعني اللي في اوروبا presque ما تحيروش برشا، على خاطر فما برشا برشا restaurant ات عرب. Surtout اوروبا، يعني نحكيو ما نحكيوش على اوروبا الشرقيه، نحكيو على اوروبا، فرنسا، المانيا، ايطاليا. اسبانيا، ايطاليا، دوكم يعني. فيهم برشا عرب. Voilà، نتعدوا الى السؤال الخامس، وصلنا؟ السؤال الخامس نتصور ولا السادس، ما نعرفش. لا، الخامس. في دولة ما تتعاملش بالاورو، وين نجموا نصرفوا؟ OK، في دولة ما تتعاملش بالاورو، مشينا للسويد، مشينا للتشيك. للتشيك، مشينا لهنغاريا، مشينا لسويسرا. هذوما دول ما تتعاملش بالاورو. شنو تنجم تعمل؟ عندك حلين: soit انك تاخذ كارت اسمها، قبل ما تسافر اصلا تحضر كارت اسمها carte Revolut. احنا ما عملناهاش الحقيقه، لكن فما برشا عملوها. خاصة لازم يبدا شكون عندك في الخارج يعملها لك، وصب فيها الفلوس اللي تحب، ومن اي دولة تصرف فيها بالعملة اللي تحبها، او كي توصل غادي تصرف. ما تصرفش في المطار على خاطر ال taux de change يكون ياسر طايح. Donc تمشي تلوج بالانترنت، تلوج على اقرب bureau de change تصرف فيه، واسالوا قبل ولوجوا قبل وادخلوا في الانترنت وشوفوا قداش فما من نجمه، وشوفوا les commentaires نتاع العباد شنو كاتبين. وزاد ايه، يعني انتم باش تلزوا تتصرفوا montant معين اذا كان ماكمش حاجزين من قبل التاكسي ولا حاجه، باش تلزوا في المطار تصرفوا montant معين باش تاخذوا البيوس باش تهبطوا به لوسط البلاد. Donc ما تصرفوش برشا في المطار خاطر راهو ال taux de change ياسر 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 طايح. نتعداو للسؤال اللي بعده، اللي هو كيفاش ما ضعناش؟ ضعنا اكيد. ونجاوب انا ضعنا. اكيد ضعنا، لكن اعتمدنا ال Google Maps. ضيعنا صحيح ال Google Maps، مش كما في تونس. الحق في اوروبا اقل فما risque بتاع انك تضيع، اما باش ما تضيعش عندك Google Maps، والا زاده اول ما توصلوا للمطار فما حاجة اسمها، فما بيرو اسمه tourist office، donc تسالوهم على اللي تحبوا عليه، يعطيوكم خريطه، يفسروا لكم تمشي منا لنا، تقف لنا، تاخذ ال bus numéro هكا، تاخذ train numéro هكا. Donc ما كنتش باش تضيعوا normalement. واسالوا اسالوا الناس في الشارع، اسالوا الناس في المطار. حتى لو كنت متاكد من ال destination، ما يصيرش كي تحبس في المحطة هذيك اسال، قولوا اني هل ماشي في ثنيه صحيحه ولا؟ ايه، وباش تسألوا، على فكرة اللغة الإنجليزية هي اللغة الموحدة. باش نعمل لكم فيديو خصيصا باش نحكي على اللغات، وخاصة اللغة الإنجليزية قديش باش تستحقوها في كل شيء، في كل المجالات. أهم حاجة، كيفاش عملنا في الإنترنت اللي ما تنجمش تتحرك بلاش به؟ OK، بالنسبة للإنترنت، soit انك في المطار اول ما تهبطوا في المطار تاخذوا carte SIM، معناها carte puce، وتصبوا فيها انترنت، يركحوا لكم كل شيء. Juste عطية التليفون وعطية ال passeport يركح لك كل شيء. والا كي تمشي في الشارع بعد ما تخرج، اذا كان نسيت ما عملتش، بعد ما تخرج في الشارع تلقاو محلات كيما اريدو، كيما اورانج، كيما تلقاهم كل مكتوب عليهم وظهر اللي هما نتاع انترنت. باش نعطيكم اني ملاحظة توا، ملاحظة مهمة ياسر، انك كي تاخذ ال puce امشي حاول احكي معاه باش يعمل لك فعالية انك تنجم تستعمله في اوروبا كامله. Roaming، حاجة اسمها roaming، donc باش تستعملها في اوروبا كامله. ما تنساش هذه تشغلها. مهمة على الاخر، خاطر Sinon ايه. خاطر كي تمشي من دولة لدولة ساعات ما تفهمش شنو السبب انه ما تمشيش الانترنت، او انت تطلع ماكش مفعل ال roaming في التليفون بتاعك. Exactly. Sinon الانترنت موجودة partout، موجودة في المطارات، موجودة في المول، في les malls، موجودة كي تتحرك في الشارع، يعني باش تلقاها في بنوك، في بوتيكات، في hôtels، يعني تنجم تكاتشي انترنت partout. يعني ما تحيرش برشا. ماكش باش تحير. اني voyage ي الاول عملته، by the way، قعدت اكثر من 15 يوم بلاش انترنت جمله. كان كي نروح للاوتيل نحل الانترنت، فنبدا في الشارع نلقى ديما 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 تليفوني كاتشي واي فاي. كيفاش حكينا في الدول اللي ما نعرفوش لغتها، كيما اسبانيا، ايطاليا؟ اعظم واغلب الدول يفهموا انجليزية ويحكيوا انجليزيه. وكان ماشي في بالك اللي معناها فرنسا والا غيرها ما يحكيوا كان لغتهم واحد ولا المانيا، هذا مش صحيح، خاطر يمكن هما يخيروا يحكيوا لغتهم، اما راهم يحكيوا انجليزية بنسبة 90%. بطلاقه وخير منا. تلقى معناها رجل كبير في 70 في 80 يحكي انجليزية بالباهي. هذاك علاش ما لازمك تتحرك والا تقرر انك تسافر ولا تعمل voyage كيما هكا كما يكون عندك the minimum of minimum بالانجليزيه، باش نجم تسال بها على الوقت، على ال train، على المترو، على البوس، على الاوتيل، على الحاجات اللي تنجم تعملهم، خاطر راهو ما فماش لغة ما فماش تواصل. باللي باش تقعد تفسر. معناها ماكش هو واحد موقفه انت في الثنيه، ماكش باش تقعد تقول له لحظة لحظه، خليني نفسر وخليني نترجم باش قاعد تحكي. باش تلقاك انت تحكي وهو يجاوب فيك، فلازمك تفهم. Voilà، واللي لاحظتوا اني guys انه presque اوروبا ماكش تحير فيها برشا، على خاطر قارة سياحية اكثر، تحسها من اكثر القارات اللي جاية سياح، donc قارين حساب كل شيء. يعني كل شيء موجود. ماكش تضيع جمله. على فكره، ديما فما flèchettes partout، ديما فما هذه تمشي منا، هذه تاخذ منا، باش تتلز ساعات تسال. اما الاغلب تضيع في تونس، ما تضيعش البر. Voilà، حتى في ال train والمترو راهم يكتبوا لكم بال anglais. مثل في اسبانيا ولا ايطاليا لاحظت يكتب لك الاسم باللغة هيك وتحت يكتب لك بال anglais، donc قارين حساب كل شيء، ما تخافوش. يعني السؤال اللي بعده والأخير: هل الدول اللي مشينا لها الكل آمنة؟ أي، 99%، presque 100% من الدول ما صارت لنا فيها. الحمد لله، ما صار حتى شيء. علاش؟ على خاطر احنا نعرفوا وين نمشيو. كيفاش نعرفوا نمشيو؟ نسالوا على البلاصة اللي باش نمشيو لها، ديما نحلوا انترنت، ديما نسالوا، ديما نشوفوا les commentaires نتاع العباد شنو حاكين. فما groupe اسمه On a voyagé pour vous sur Facebook، نجم يعاونكم على الاخر. تو نحط لكم ال lien باللوطه في تحت الفيديو في ال description. Sinon ديما لوجوا، ديما اسالوا، ما تمشيوش لبلايص ما تعرفوهمش، ما تمشيوش مع عباد ما تعرفوهمش، ما تحكيوش مع عباد vraiment باش تحكي له قصة حياتك، باش تسالوا سؤال وتمشي على روحك. تبداش تليفونك ماشي هكا و m'exposer قدام العالم، على خاطر فما ال pickpockets اللي نعرفوهم الكل. Donc surtout في العواصم الكبيرة كيما برشلونه، كيما Rome، كيما ميلان، كيما بلايص vraiment باري. اهم حاجة انت راك تقعد في الاخر مالك كان سائح، يعني ديما حاول امشي لبلايص معينين قدام العباد الكل. واهم حاجه، القاعدة المعترف بها في العالم كامل: حاولوا ما تدوروش برشا في الليل، الليل مخر، على خاطر اي دولة راهي مش باش تكون امنه. مش باش تكون امنه، وماكش غادي باش تمشي باش ترسيلك معناها مضيع وقتك في بين المراكز وتلوج على حاجة ضاعت لك، و à savoir معناها une grande probabilité اللي هما مش باش يلقاوه اللي هز لك ولا حاجتك مش باش ترجع لك، surtout passeport ك. Voilà، كانك سائح، passeport ك حطوا في عينيك. Passeport ك، تليفونك، فلوسك، هذوما ثلاث حاجات. Voilà، هذا اسئلتنا. هذه الاسئلة سالتوها انتم plutôt اليوم. اذا كان عندكم اسئلة اخرين حطونا في ال comments، ان شاء الله نجموا نجاوبوكم على سواء على الانستغرام، سواء على تيك توك، سواء على انستغرام، تيك توك، يوتيوب. وما تنساوش تعملوا abonner، donc s'il vous plaît abonnez-vous باش يوصلكم اكثر معلومات، على خاطر يعني بالحق فما برشا عباد تسال على المعلومات هذه، وفما مش شح في المعلومه، لكن فما ساعات معناها ما تلقاش vraiment المعلومة اللي حاجتك بها. Donc احنا هنا باش نجاوبكم عن منطلق التجربه، و by the way اللي حكيناه الكل هو عن تجربه شخصيه، يعني مش لازم يكون نفس الاراء بتاعنا يكونوا اراء ناس اخرين. وهذا كان فيديو اليوم، وما تنساوش احنا ديما نشاركوكم تجاربنا، يعني حقيقة 100%. حقيقة 100%، من غير تصنع، من غير تزييف للوقائع. و see you in the next video. Bye.